اسيا لكن تاني يوم ما بعدش اسبوع في بيتنا راحت، تاني يوم كنت بشتغل، تاني يوم كنت بزور ولادنا في كليه حربيه. صحيح. فبيقول يا حكومه يا مجتمع من فضلك العمل عباده، والنبي تشتغلوا والنبي تدوا والنبي تدوا المجتمع. دي نمره واحد. الرساله الثانيه اللي بيقول لو في فساد مش هرحم لاي حد ايا كان هذا المسؤول. وعشان كده تبقى رساله مش بس من السيسي بقى، من السيسي وانت نازل في كل وزير في وزارته، كل مسؤول في موقعه، كل رئيس شركه في كده ثقافه. هو الرئيس في يعني في وادي واحنا في وادي. واللي ياكد ده ايه؟ الرئيس على المستوى اللي اتحرك بيه ده. في نفس الوقت توجد من يصرح برضه من المسؤولين الكبار باستثناءات تصيب الراي العام. استثناءات تعرف استثناءات ايه؟ افضل بوابه للفساد. تصريحات تنم عن تمييز طبعا تصير يبقى الرئيس في ناحيه طبعا. برضه عايزين برضه اللي اشرت ليه الثقافه، واللي هي برضه مش المواطن العادي ده التطلع. والمواطن العادي يدافع عن حقه. لو انا شفت فساد ما وبلغت وما لقيتش حد في صلاة اجري الاعلام واروح التلفزيون واروح للجرايد وارفع للرئيس وارفع للوزير، لانه عايزين تبقى ثقافه حقيقيه، عايزين المسؤول يحس انه لا ده مش بكيفك وليست نوع من الرفاهيه او من المن انك انت بتتصدى الفساد، ده واجبك الاساسي. تعرف ليه بقول الكلام ده؟ تعرف مين اكبر طارد للاستثمار في اي دوله من الدول؟ هو الفساد. صحيح. لان انا دي في واقع فيه فساد متشكرين، الرئيس بينتع قلبه وعمال في الصين وغيرهم ناقص يحلف لهم ان وحياه النبي احنا اتغيرنا، والله العظيم احنا بقينا زي الفل، احنا طلعنا قانون الاستثمار موحد، احنا هنثبت الضرايب، احنا ناس كويسين قوي، الشباك الواحد، فين الشباك الواحد؟ مسيطرين على ده انت جزء. لا بلاش ده. الرئيس نتيجه جهوده السنه اللي فاتت وانه راح روسيا والصين والمانيا وفرنسا وايطاليا جاب المستثمرين ونجح مؤتمر شرم الشيخ، الراجل تفائل قوي وقال ايه؟ انا رايي المؤتمر ده سنوي. الحكومه بقى زي ما انت بتقول في وادي تاني، قالت ايه؟ وزيره التعاون الدولي لسه بتقال امبارح لا مش محتاج يبقى سنوي، احنا باذن الله مؤتمر بتاع شواب جاي بتاع نخلي لكم جزء منه ومتشكرين وعلى بركه الله. الله انت بتصغر الرئيس قال في مصر دوله ذات مصداقيه وبنعلن الناس كله ان احنا نعمل مؤتمر سنوي، يبقى المؤتمر لازم يبقى سنوي. الاجل المندي فات قد ايه على المؤتمر اللي فات؟ 6 اشهر، يعني فاضل 6 اشهر على المؤتمر المفترض ان يكون جديد. ماذا فعلنا؟ ماذا غيرنا؟ هل صححنا المسار الخاطئ دي اللي فات؟ الناس جم في المؤتمر وعملوا جلسات عمل وقالوا عندكم يا اخوانا فساد، عندكم بيروقراطيه، عندكم روتين، عندكم قوانين لازم تتغير. عملنا ايه 6 اشهر؟ ولا واحده من دول. طب ازاي النهارده اقول للمستثمر تعالى لي مره ثانيه اذا كان جالي قبل كده وسمع كلام حلو بس ما شافش تنفيذ؟ قبل الاوان اتغير بقى. الفساد بلوى بتدمر الاستثمار، بتطفش المستثمرين، بتشارك ناس ما لهمش اي حاجه في نصيب غيرهم. كل الكلام ده لكن لازم وده بيقضي على الكفاءه. وبيقضي ليه؟ لانه انا بفلوسي خدت فرصه من الاستاذ مسعد كان ممكن ياخدها هو واكثر مني، انما عشان انا انسان فاسد رشيت انسان فاسد تاني او افسدت انسان فاسد فطلع قرار لصالحي وانا لا استحقه. فالفساد هنا بيحارب الكفاءة، بيحارب المنطق، بيحارب التقدم، بيحارب الاستثمار. كل الكلام ده لازم مدركينه. لم تعد مسألة طرف، لم تعد مسألة دلع، لم تعد مسألة اللي بمل على حد، آسف. ده لازم يبقى منهج حياة للمجتمع المصري. السؤال الأساسي بقى اللي عايز أقوله، يا رب ما تكونش حالة وانتهت، لا ده يتحول الى برنامج كامل، منهج يتحول الى منهج عمل للحكومه والدوله والمجتمع. واي حد يلاقي اي صوره فساد من فضلك بلغ عنه. مش مساله كل واحد يقول لك هي هتيجي مني، ايوه هتيجي منك. لو انا وانت وغيري وغيرك حاربنا الفساد وتصدينا له، لو انا رحت بكره الصبح ولقيت انه في واحد بيدفع رشوه عشان يخلص الرخصه بتاعت عربيته وقلت له ما تعملش الكلام ده وغيره وغيره عمل كده، البلد هتتصلح. عايزين ننظف البلد، عايزين البلد تطلع لقدام، كفانا رجعنا ورا كتير. صحيح. مش عايزين نرجع ورا تاني، عايزين نتقدم ونقول خطوات الاصلاح الحقيقي. ورئيس لسه امبارح النهارده بينشر مقاله في الديلي نيوز بيقول فيها ان احنا مستمرين في الاصلاح، لكن يا ريس اول خطوات الاصلاح التصدي للفساد والمفسدين. ده صحيح.
وممكن ده اللي حصل دلوقتي في مكافحه الفساد، اكيد صوره مبشره ولنا ايضا للمستثمرين انه يشوفوا مصر فعلا بدات ان هي بتكافح الفساد بطريقه عمليه. وعجبني جدا الرئيس كان من حوالي من اسبوعين قاعد مع رئيس هيئه الرقابه بيقول له من فضلك عليكم بتصوير المسار، عليكم بالتصدي للفساد بشكل اعلى. ولازم نقطه الهيئات الرقابيه والمحاسبيه ويعني وتفعيل دورها بالظبط، وكيفيه التنسيق وكيفيه يعني آلية معينة بحيث ان هي تحقق اهدافها وتحقق عملها بالطريقة المثلى والمرجوة. بالظبط. كيف تراها الآن وما المطلوب منها في المرحلة دي واللي جاية؟ اولا مساله التعدد مش جديده قوي، انما حتى لو في تعدد الكل في الاخر يصب في جهه واحده، في هيئه واحده اللي هي هيئه الرقابه الاداريه، بحيث ان الهيئه دي عندها فريق كامل للكلام ده كله، ولو عايزين اي صور الدعم لابد ان تدعم، بحيث انه يبقى لها عين وتواجد وفروع في كل مكان ترصد اي صوره من صور الفساد، ومش بس تقول احنا رصدنا، ترصد وترفع تقارير الرئاسه وترفع تقارير الاجهزه المعنيه. ومن فضلكم قضاة مصر ناس محترمين جدا، انما لازم الاحكام تبقى سريعه. يعني ايه؟ يعني النهارده عملنا القضيه دي وحولناها للقضاء، لو قعدت سنه واثنين وثلاثه وعشره و12 متشكرين. هديت كل جهود السابقه. عشان كده انت لسه بتقول نقطه مهمه جدا، التنسيق بين كل الاجهزه اللي مهمه. ايوه، ولو ادى الامر زي ما عملنا محاكم لمكافحه الارهاب نعمل محاكم لمكافحه الفساد، لان ده زيه زي الارهاب، الاثنين بيدمروا المجتمع. عشان كده مهم قوي سرعه اتخاذ القرارات واتخاذ الاحكام من خلال فريق متخصص متفرغ لهذه القضايا. ان الاوان نطلع لقدام. الصين فيها فساد مع 1400 مليون، ليه ما فيهاش؟ عشان فيها قوانين صارمه، اللي يقع تحت يد القانون ما بيترحمش. هديك مثال صغير قوي وهايف قوي لما يدي مضمون. ولد وخطيبته خدها يفسحها في جنينه، البنت رقيقه حبتين، فالشجره اتعملت، فورقه كده من بتاع جت هنا كده خربشتها، فالولد عايز يقول لها بقى ده انا بطل الابطال، فحب يجاملها، راح قايم وقطع الورقتين دول، الفرع الصغير ده قطعه. حد شافه بلغ، اتعمل فيه ايه؟ رفقة به وبظروفه، وعشان هو راجل حبيب 25 سنه سجن. لان انت هي دي ملكك، دي ملك المجتمع كله. قال الان نحافظ على ممتلكاتنا واصولنا. اللي بيتفش للمستثمر، اللي بياخد حقي واللي بياخد حقك لازم يتحاسب. يا رب ما تبقاش هدى، يا رب يبقى ده زي ما انت لسه بتقول منهاج عمل وحياه، بحيث انه فاكر المثل ما بيحبوش قوي، بس بقول لك اربط الولد بالمربوط بيخاف السيد. هي المساله كده، عايزين كل مكان موجود يبقى فيه شيء. اديك مثال يغيظ. في يوم من الايام كنت رئيس مجلس اداره احدى الهيئات التطوعيه، فقالوا لي في راجل مدير اداره هندسيه فاسد. فالمهم فضلت اراقبه لغايه ما لقيت المقاول قال لي ايوه ده طالب مني، بلغت الجهات، صوروه. راح القاضي طلع طيب جدا وابن حلال. قال اصل الصوره جايه من الجنب مش باين وشه قوي، افرج عنه، جالي وطلع لي لسانه. الاجمل مني رحت له اداره ثانيه عشان ما تعملش في الناحيه فيها فلوس. راح رفع قضيه ثانيه والقاضي قال يرجع لذات الاداره عشان يفسر بمزاجه. مساله انه القضاء لازم يبقى من حقه بمستندات بس بمجرد ان في شبهه لا ده ما يقعدش في المكان دوت. صحيح. قال الاول بقى نصوب مسار، عايزين نصوب حياتنا كلها عشان ولادنا يجوا على نظافه، يجوا على قيم جديده، يجوا على مبادئ مع توافر العنصر الكبير وهو الاراده السياسيه العازمه بكل جديه على مكافحه الفساد، فالامل موجود. طبعا يا سيدي، بس مش عايز كل حاجه برضه تبقى الرئيس الرئيس عمل. انا عايز الرئيس يحولها زي ما انت قلت لمنهج حياه لكل الاجهزه اللي ورا. ويا ريس والنبي من فضلك لو اي حد بعد منك وما عملش ده اعزله، خلي الناس تعرف انه اللي ما قامش بالدور اتعزل. ده صحيح. عشان نبتدي. عارف الحكمه الجميله لما جم للثعلب قالوا يا ثعلب انت اتعلمت الحكمه دي كلها منين؟ قال لهم منين؟ من راس ذئب الطائر. عايزين الطائر كان راس ديب كده عشان
عشان نتعلم الحكمه وعشان نطلع لقدام ونبطل بقى رجوع لورا. دكتور رشاد، ان شاء الله مستقبل مصر ان شاء الله بمكافحه الفساد ان شاء الله يكون نامل انه يكون مبشر باذن الله. والحمد لله ربنا فتح يحبنا. اهو اكتشافات الغاز طلعت، قناه السويس عملت، العقد بتاع الضبعه بيتعمل، في استثمارات جايه. اخواننا الرئيس في رحلته في الصين عمل لنا مجموعه 14 مشروع ب 10 مليار دولار. لا في شغل، في حركه، في تنميه، في امل باذن الله ببكره والبعد ان شاء الله. دكتور رشاد عبده الخبير الاقتصادي، انا بشكر حضرتك شكرا جزيلا. شكرا. وشكر لحضراتكم اعزائي المشاهدين، ودائما متواصلون مع حضراتكم في حوار اليوم دائما. الى اللقاء. شكرا.